السلام عليكم صحاباتي الفنات، ميماتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو جديد على القناه، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اول حاجة بديت معكم فطور، فطرنا البنات اللي قسم الله. درت هكا المهم فطور عادي، فطور بسيط. درت املو البنات، حطيت املو خطير تبارك الله ما شاء الله. دابا نعاود ناخذ عنده. المهم بالنسبة لهذا la vidéo غادي نشارك معكم غير بعض اللقطات في الدار، وما تبقى كله غادي نمشي ان شاء الله عند داك السيد اللي خديت من عنده املو. تبارك الله الرحمن عنده تعاونية ما شاء الله. المهم ما نحرقش لكم المراحل حتى نمشي عنده وغادي تشوفوا شنو كاين. المهم هنا البنات سميتهم الخشيان ديال ستادر، صبنتهم خليتهم استقطروا، وهنا كنشرهم البنات غير في الكراج. صافي كما شفتوا معايا، كما قلت لكم غادي نمشي عنده ان شاء الله. تبارك الرحمن عنده داكشي زوين البنات وكلشي bio، اهم حاجة ان كلشي bio. صافي كما شفتوا هنا نشرت هنايا الطليمطاش ديالي غير في الكراج كما قلت لكم. وهنا الغديوه البنات درت غير غديوه خفيفة، درنا غير طورطيه غير انا وليونجي، ومول الدار حتى جا درت له غديوته بوحدو. صافي هنا العشية البنات درنا ال goûter، درت هنايا goûter البنات، درت الحرشه. صافي درت هكا الحرشه البنات ال goûter. المهم اللي قسم الله خيركم في داركم. كما قلت لكم بالنسبة لبنات الاملو، املو مديور باللوز واركان خطيرة البنات، واحد le goût فيه زوين ما شاء الله تبارك الرحمن. عجبني بزاف. انا خديت غير واحد الكمية قليله، قلت حتى غادي نجربو ولا عجبني غنبقى ناخذو من عنده ديما. انا صراحة كنت كنتمنى يعني كنت شحال هادي كنقول الا كنت كنعرف شي حد في اكادير يصيفط لي املو من اكادير، صراحة هاد اكادير عندهم زوين داكشي، ولكن الحمد لله لقيتو حدا داري وكندوز عليه يوميا غادا جاية وما عرفتش انه كيبيع هادشي. سمحوا لي على الصداع ديال مولينكس اللي فوق مني كطحن داكشي، علاش كيتسمع لكم صداع في الفيديو. هادشي اللي كاين. قلت لكم هنا غندير البنات الحرشه، ومن بعد ان شاء الله غادي نمشي عند السيد اللي عنده تبارك الله منتوجات طبيعية وكل شيء bio، داكشي ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني اي واحد بغى شي حاجة او المهم انا ما نحرقش لكم المراحل كما قلت لكم، حيت هو غادي يهضر على المنتوجات ديالو. انا صراحة مشيت عنده لقيتو عامر، لقيت عنده الناس، داكشي علاش يعني خديت غير بعض اللقطات من عنده وشرح لكم غير شوية. الا كنتم مهتمين بالامر نقدر نمشي عنده في الصباح بكري هكا وندير معاه فيديو ان شاء الله ويشرح لكم اي produit يعني بشوية وبالتفاصيل شنو لاش كيصلح ولاش كيليق والمواد باش كيتستعمل. المهم اللي بغيتو انا، المهم ما عليا غير انني شاركته معكم حيت عنده داكشي زوين. يعني الناس ديال فاس، يعني النواحي ديال النرجس او شارع السلام، عوينه الحجاج، يعني هاد النواحي اللي حدايا راه كاين حدايا قريب ليا حدا الدار. يعني الا احتاجيتو شي حاجة او بغيتو شي حاجة من عنده مرحبا، والتعامل صراحة زوين وظريف، يعني شي حاجة لا ضمانتي، شي حاجة طبيعية، عنده داكشي زوين، كيدير حتى الحجامة البنات. مهم طولت عليكم في الهضرة، غادي نخليكم معاه هو اللي غيشرح لكم. المهم بعدا ال goûter ديالي البنات هو هذا، درنا goûter خفيف اللي قسم الله، حيت انا غير حدا الدار عندي صافي، غير درنا goûter ومشيت عنده انا والزوج ديالي. وهنا البنات كنوريكم اللوغو اللي عنده في ديالو، وغادي نوريكم حتى الدخلة ديال الباب ديالو، وغادي نخليكم مع واحد الجولة خفيفة ظريفة، ومن بعد غادي نخليكم مع السيد غيشرح لكم كاع المنتوجات الطبيعية ديالو. ما تنساونيش من لايكاتكم وكومونتيراتكم زوينين، وانا ما كنبخلكم حتى شي حاجة، وخليكم مع الجولة. لزيادة الوزن. والشهيه. وتنقيه الدم. بالنسبة هذا مربى الدوم. الدوم علاج ووقايه من البروستات، تضخم البروستات والتهاب البروستات. تبارك الله. الله يبارك فيك. بالنسبة للخروب كما تقول اضطرابات الامعاء وخاصة القولون العصبي. زوين حتى هذا. كلشي النبق الصالح بالنسبة لاضطرابات المعدة، وتي activer المعدة باش تخدم بشكل متوازن. بالنسبة للزنجبيل خلص انه مسخن واضطرابات الامعاء، وخاصة تيعطي واحد الحرارة والسخونيه زعما في اول الصباح، وخاصة ايام البرد. اييه شي طبيعي، كله طبيعي. يعني كاين بزاف ما يدار، خاص الناس يجيو. خلاص حتى هادشي كله فين ما لقيت العلامة ديالنا راه ها اللوغو ديالك. اللوغو هو في نفس الوقت. دابا نصورو ان شاء الله. وهذا زيت الورد مقطر ياك؟ مقطر الورد العينين زوين، بانت لي تما العينين زوين تبارك الله، كلشي كاين. بالنسبة لهنا شنو هذا؟ هذا الخل التفاح. خل التفاح طبيعي. هادو التحامي اللي بغى يغلاض ياك؟ كاين ديال درمه الجمل وكاين العاديين ديال الجمل العاديين. صافي ان شاء الله يكون خير، كلشي كاين، كلشي موجود. هنا تبارك الله البنات جاو عنده ال clients، عرفتوا ما شاء الله تبارك الرحمن، كيجيو عنده الناس من شنو نقول لكم، راه من جميع انحاء المغرب كيجيو عنده داكشي زوين ما شاء الله تبارك الرحمن. وكيدير البنات حتى الحجامة كما قلت لكم، وكيبيع حتى بالجملة. راه غتشوفوا لتحت راه stock ديال السلعة، وغنخليكم معاه باش يشرح لكم. راه مكتوب لهم. بالنسبة لفقر الدم تبارك الله تيعطي مفعول ممتاز زوين. خلاص هذا كان ديال المعدة ولا مع الالتهاب والقرحه والجرح المعدة ممتاز. خلاص هذا البرد خاصة ال sciatique، بالنسبة للبرد ديال كيضرو حتى الظهر زوين ليه، ولكن لا ان شاء الله الخدمة غادي تكون في هذا ان شاء الله. هذا بالنسبة للبرد والبروده، وهذا خلاص نديروه ديال البرص. مازال وصفات كثيرة ان شاء الله. خلاص دابا الشكل هو غادي يكون موجود تقريبا غالبا هو هذا هو حتى هذا ديال l'emballage هذا. البنات من بعد ما جيت من عنده درت هكا غير واحد العشيوه خفيفة هكا بشلاضه البنات كما شفتوا معايا. المهم الا بغيتوا اي حاجة راه عنده مواد تجميل، يعني مواد تجميل، عنده حتى مورد الخدود، عنده الزيوت، عنده الماء الورد. انا بغيت نقول ماء الورد وقلت زيت الورد، راه غادي تسمعوني. عنده ماء ورد، عنده التحاميل، عنده ديال زيادة الوزن، عنده اللي مرض بالقولون العصبي، البرص، عنده البروستات اللي مرض بالبروستات، عنده اللي الروماتيزم اللي كيضرو الظهر، اللي كيضروه الركابي، اي حاجة. وقلت لكم راه كيدير الحجامة، يعني عنده كل شيء وكل ما هو طبيعي، حاجة طبيعية هي كل شيء. البنات الا بغيتو شي حاجة تواصلوا معايا، نخليكم الانستغرام هنايا، دخلوا عندي الانستغرام ونخليكم حتى النمرة ديال التليفون ديالو، وقولوا غير من طرف ام ليان وغادي يتعامل معاكم مزيان. هذه عشيوتنا درت البنات هكا عصير د l'avocat والكركاع وشوية ديال المكسرات. وهنا كنقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، وما تنساونيش من لايكاتكم، والى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله.